بونسوار. قصتي عن بيتنا بالضيعة. بيتنا بالضيعة اشتراه والدي سنة 2000 من بعد ما تقاعد من الخدمة العسكرية، وقرر انه بده ينتقل ليعيش من المدينة للقرية، بس الأجواء والظروف مش كانت مناسبة وملائمة، فضلينا ببيتنا ببيروت، بس غيرنا العفش ونقلنا عفشنا على الضيعة، وصار بيت الضيعة مثل ديبو. حتى أنا بس أطلع على الضيعة هلا وشق على البيت، العالم ما بتعرفني يعني. بتقلي حضرتك من وين يعني، العالم مش عم تطلع فيه بتطليعات استغراب يعني، مش عم تعرفني مين انا. فاليوم جاي غني لبيتنا بالضيعه ولاهل الضيعه. يا بيتنا الخلف الضباب، هونيك حدود القمر، بالعد بالنسمة غامر، بالشمس من قبل الغياب. يا بيتنا خلف الضباب، المهجور وما عندك حدا، وعتقت بوابك عالشتي وعصف الهوى. وكل عاصفي ولا صدى تهجم عليك تمرشحك كلك سوا. بياكل الغال الصديق والعنكبوت استأجرك داير مضايا، مرقوح عربش على حجار. يا بيتنا خلف الضباب، كل يوم بنبعت مكتوب بطوع الهوى مكتوب، كل يوم بنبعت مكتوب بطوع الهوى مكتوب، لا مرسال ولا جواب منك يا أغلى محبوب. طيدول دروبي طيدول دروب، أنا طاير طاير قلبي طاير، صوبك يا المحبوب والمشاير داير داير طاير.
شكرا فراس.